السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بقى النهاردة نعمل الغريبة الناعمة الجميلة. يلا بينا. أسهل حاجة في الحاجات العيد كلهم هي الغريبة. كوبايتين دقيق، كوباية سمنة، نص كوباية سكر، بس كده، هي دي المقادير. ما فيهاش أي لخبطة، ما فيهاش أي حوار، سهلة خالص. كوبايتين دقيق، كوباية سمنة، نص كوباية سكر. الأول هنحط السمنة مع السكر ونضربهم لحد ما القوام بتاعهم يتحول للون الكريمي بالمضرب أو بالمعلقة. مش محتاجة مضرب، يعني ممكن مضرب يدوي. بس برضو السمنة ما تبقاش سايحة، لو الجو حر ما تبقاش سمنة سخنة. السمنة نكون لسه مطلعينها من التلاجة، يعني تكون متلجة كده شوية. لازم يتعمل بسمنة بيضة، ما ينفعش نعملها بسمنة صفرا. لازم تعمل بسمنة بيضة، سمنة بقى بلدي او سمنة نباتي اللي موجود تشتغلي بيه. اهم حاجة تكون سمنة بيضة عشان ما تديهاش لون، عشان لو سمنة صفرا هتديها لون مصفر شوية، والغريبة لازم يكون لونها فاتح وابيض. بعد ما نضرب السمنة مع السكر ويتحول القوام بتاعها القوام الكريمي كده ولونها يفتح، هننزل عليها بكوبايتين الدقيق، وهنقلبهم بالمعلقة او نلمهم بايدينا. انا لميتهم بايديا. نلمهم بس مش نعجنهم. هنلمهم زي ما انتم شايفين كده بايديا. القوام بتاعها المفروض ما يبقاش طري قوي ولا ناشف، هي المفروض قوامها يبقى متوسط كده، لو نعرف نمسكها بايدينا ونعرف نكورها كده بايدينا. حسيناها طرية قوي ممكن نزودها معلقة دقيق. لو بنخاف نعملها عشان بتبوظ مننا، ممكن نعمل بنفس المقادير اللي انا قلتلكوا عليها دي وندخلها الفرن نشوف. لو لقيناها فرشت او شققت يبقى نزود لها معلقة دقيق افضل عشان خاطر ما تبوظش معانا. انا زودتلهاش اي حاجة خالص، هي ظبطت معايا. كل واحد على حسب الدقيق بتاعه، ممكن الدقيق بيختلف من دقيق لاخر. فانتي زي ما قلت لكم جربوها في واحدتين، دخلوها الفرن لقيتوها مظبوطه خلاص يبقى ما تزودوش حاجه. لقيتوها فرشت او شققت نزودها معلقه دقيق واحده بس ونعجنها تاني او نلمها بايدينا تاني. بس هنحطها بقى كده نكورها في صينيه. لازم الحلويات دي او المعجنات دي تتعمل في صواني ألمونيا علشان خاطر تسوي الحاجه كويس، عشان دي ما بتاخدش وقت في الفرن. هما بيقعدوا في مكملوش 10 دقايق في الفرن. طبعا الفرن يكون شغال من قبل ما ادخل فيه اي حاجه، اي معجنات او اي مخبوزات. قبل ما ادخلها الفرن لازم يكون الفرن شغال وسخن. مينفعش ادخل الحاجه الفرن وش الفرن بارد، الحاجه هتبوظ. الحاجات اللي زي دي كده اللي فيها سمنه والحاجات دي، السمنه هتفصل عن الحاجه عن الدقيق وهتبوظ مننا، والحاجات اللي فيها خميره برضو مش هتبقى حلوه يعني. فلازم ندخل المخبوزات الفرن ويكون سخن. انا ظبطته على درجه حراره 200، مشغلاه فوق وتحت. قعدت بالظبط من 7 ل10 دقايق، كل واحد على حسب الفرن بتاعه. ان هو احنا نتابعها، لقينا التحت الارضيه بتاعتها بقت لونها ذهبي فاتح خالص كده، نطلعها. لقيناها لسه فاتحه قوي يبقى لسه. هو تلاقي القوام بتاعها برضو اول ما تلاقيه بدأ يمسك نفسه يبقى هي كده خلاص استوت. هي بتخرج لونها ابيض، ما بتخرجش لونها ذهبي. الغريبه بيبقى لونها ابيض وفاتح زي ما انتم شايفين كده. بصوا الارضيه بتاعتها ذهبي فاتح خالص، اللي هو يدوبك بس اول ما مسكت نفسها خرجتها من الفرن. بالهنا والشفا.